On va faire les opérations sur les nombres entiers et décimaux. Les opérations, les amaliyat, les nombres الأعداد entiers صحيحة طبيعية et décimaux. Les nombres décimaux هما الأعداد العشرية اللي كتكون فيهم فاصلة. بالنسبة لرègle 3 dans un calcul avec parenthèse ملي كيكون عندنا parenthèse في شي opération كيفاش كنحسبوها. Dans un calcul avec parenthèse, on effectue d'abord les calculs entre parenthèses, en commençant par les calculs situés à l'intérieur des parenthèses. يعني كنبداو بالأقواس الداخليين مرة هما الأولين. هنا عندنا exemple. شنو اللي عندنا في هنا كاين جوج اقواس، كاين معقوفه وهذا القوس. اذا باش كنبداو بلي لداخل مره هادي عاد كندوزو لهاد المرحله. اذا الارقام كنحطهم في بلاصتهم، هادي ما هنقيسهاش بلس، وهنا ندير عمليه 9.3 ناقص 0.1 غتخرج لينا 9.2. شوف يعني بديت بالعمليه الدخلانيه هي الاولى، عاد نمشي للعمليه الاخرى. دابا نحط 12 بلس 5,2 بلس 9,2 égale 14,4. هنا بقات ليا 12 زائد 14.4. Addition. Alors 12 plus 14 plus 4 égale 26,4. شنو قلنا في القاعدة؟ Dans un calcul avec parenthèse هما الأقواس avec parenthèse on effectue كنحسبو d'abord الأول les calculs entre parenthèses en commençant par les calculs situés à l'intérieur يعني الدخلانيين مرة des parenthèses à l'intérieur des parenthèses. ندوزو exercice. ناخدو exemple. A égale 4 fois 5,2 moins 3,5. هنا كيفاش نحسبوها؟ عندي هنايا la multiplication soustraction، ولكن عندي les parenthèses الأقواس. إذا كان واخا عندي هنايا multiplication ولكن لا، مادام عندي الأقواس كنبدا اللي داخل الأقواس هما الأولين. إذا 4 غتبقى بلاصة في ونحسب 5,2 moins 3,5 égale 1,7. Après, on dit multiplication. 4 fois 1,7 égale 6,8. Nous avons un autre exemple. B égale 10. 9 moins, ouvre les parenthèses, 6 divisé par 5. هنا عندي جوج اقواس، يعني عندي العمليه الدخلانيه عاد اللي من بعدها عاد ندوز الجهه الاخرى. هنا باردون نسيت بلس، هنا 10 غتبقى في بلاصتها، ندير معقوفه 9 موان غنحسب بعدا هادو اللي بين الاقواس الدخلانيين à l'intérieur. 6 divisé par 5 égale 1,2. هنا ممكن نخلي معقوفة هكا أو ندير قوس. 10 plus 9 moins 1,2. هنا نحسب هاد العملية غتخرج لينا 7,8. Après 10 plus 7,8 égale 17,4.
8. نمشيو un autre exemple. C égale 5,4 divisé par 0,9 moins 0,3. هنايا عندي لي بارونتيز، يعني نحسب لي بارونتيز هما الاولين. باش كيحضروا البارونتيز ما كيبقى يبان لينا لا قسمه لا ضرب لا ناقص لا زائد، يعني كنتبعوا لي بارونتيز ماشي بحال اللي غير الاولين. اذا نحسبوا 0,9 moins 0,3 égale 0,6. Après 5,4 divisé par 0,6 égale 9. 12 exemples. Un autre exemple, D égale 5 plus 3,2 moins 1 plus 6,3. هنا عندي جوج entre parenthèses ولكن فرقين بموان. إذن غنحسب الأعداد اللي وسط لي بارونتيز، وسط الأقواس. إذن 5 plus 3,2 égale 8,2. هنا نعود الإشارة للسين. 1 plus 6,3 égale 7,3. Après 8,2 moins 7,3 égale 0,9. شنو قلنا؟ ملي كتحضر البارونتيز انه ما كيبقاش يهمنا لا هادي ضرب ولا هذا قسمه، زعما كيغلب الزائد والناقص. لا، ملي كيكون بارونتيز كنحسبوا اللي وسط البارونتيز هما الاولين، عاد كنكمل الكالكول ديالي. هنا غنمشيو ريغل 4. A, B, K de nombres décimaux، يعني أعداد عشرية. كاين هاد الطريقة الأولى كيفاش نحسبو K fois entre parenthèses A plus B، ولا كنقولو factoriser facteur A plus B égale K fois A K fois A plus هي هادي K fois B، يعني هذا كيتنشر en français développement كيتسمى. اما لا جينا نحسبوا من هاد الجهه لهاد الجهه كتولي فاكتوريزي التعميل. كذلك بالنسبه بحال الزائد بحال الناقص، ك كنشرو على ا وعلى بي ملي كيكون عندي هنايا الضرب. هنا غندوزو اكزامبل. هاد A est égal 9 plus 2 fois 5,4 plus 3,4. عندنا جوج طرق غنحسبوا بهم هاد المتساوية. غنديرو دو فاسون ديفيرونت باش نحسبوا هاد المتساوية. تبعوا معايا. بالنسبة للطريقة الأولى اش كنديرو؟ هي هاد الطريقة هادي ديفلوبمون النشر. كنشر 9.2. شنو هي العلامه اللي عندي هنا؟ الضرب. كنضربها في هادي، من بعد كندير الزائد، عاد كنضربها في الرقم الثاني هكذا. 9.2 فوا باش يبان لكم الرقم اللي كيتكرر هنايا بلس اللي كاينه هنا. كنعاود نشر الرقم الاخر فوا 3,4. لاحظتوا انني نشرت الرقم على كل رقم اللي عندي بين قوسين. اذا 9.2 في 5.4 كتعطيني 49.68. نحط الاشاره اللي عندي هنا 9.2. هنايا مشينا لهاديك الرقم الاولى، مادام عندي الضرب كنسبقو هو الاول. 9.2 في 3.4 كتعطينا 31,28 31.28. ومن بعد كنحسب عادي 49.68 زائد 31.28 كتعطيني 80
فاصلة 99 80,96. ندوزو الطريقة الثانية. الطريقة الثانية كيف تلاحظوا معايا، غنحط 9.2، نحط العلامة في، ولكن غندير 5.4 بلس 3.4. نحسب هادوك لي وسط الأقواس، غتعطيني 8.8. ومن بعد ندير 9.2 في 8.8 غتعطيني 80,96. même résultat. regarde même résultat. هادي فيها شويه ديال التعب على هادي، حيتاش من بعد غيدخلوا ارقام مجهوله انكوني. على داكشي غنعودو نستعملوا هاد الطريقه، واخا كتبان لكم فيها طويله، ولكن ملي كيكونوا داخلين عندنا اعداد مجهوله مثل ا بي سي ما معروفينش، كنديروا هاد الطريقه هادي. اما ملي كتكون عندي طريقه اعداد عاديه ما فيهمش المجاهيل، كنستعملوا هاد الطريقه، ولا بيجو تستعملوا اللي بانت لكم سهله او اللي طلب منكم الاستاذ. هنا غنمشيو العكس، هنايا نشرنا ديفلوبمون، هنايا كتسمى فاكتوريزي. فاكتوريزي شنو قلنا؟ يعني من هنا لهنا كيتسمى فاكتوريزي، ومن هنا لهنا ديفلوبمون النشر. بالنسبه لهادي شنو عندي؟ 7.4 فوا ك بلس 2.6 فوا ك. شنو واحد الرقم كيتكرر هو ك، يعني هذاك نومبر انكوني، رقم مجهول. اذا هو اللي كنحطوه ك هو اللي كيتكرر بيناتهم ضرب، كندير الضرب ونفتح القوس، حيدت ك من هنا شيبقى ليا 7.4 ونحط الاشاره اللي بيناتهم بلس، وهنايا نحيد ك لاني عملت بها حيدتها 2.6. لا بغينا ندوز عاوتاني من هنا لهنا كيتسمى ديفلوبمون النشر، بحال اللي درنا هنايا. هاد القاعده كتنطبق حتى الا كان عندي هنايا موان سوستراكسيون، عمليه الطرح سوستراكسيون، يعني واخا تكون عندي الموان كندير نفس الطريقه. كتكون هنا موان هنايا كتكون موان، هنايا كندير 5.4 موان 3.4. هنا بديت نطرق لكم واحد الغومارك، واحد الملاحظات غيكونوا عندكم كتابات في الماط بالنسبه لسنه اولى اعدادي، بروميير اني كوليجيال. هنايا نقدروا نديروا ا فوا بي، وتقد تكتب كذلك بهاد لا فاصون ا بي. ملي تشوفوا ا بي هكا يعني عرفوا بيناتهم عمليه الضرب. بالنسبه للثانيه 2 فوا ا ما تبقاش تكتب من بعد 2 فوا ا، كتكتب 2 ا. اذا كان عندي رقم وحده مضروب في عدد مجهول غتولي تكتب 2 ا. ما معنى 2 ا؟ يعني 2 فوا ا، سي لا مولتيبليكاسيون. هنا بالنسبه لهنا حتى هنا تقدم متبقاوش تكتبوا هاد في، هي مع الوقت ما تكتبوهاش، في البدايه ضروري كتكتب بهاد لا فاصون اخرى. كذلك الا كان عندي شي رقم 2 فاكتور 1 موان بي، يعني هنا ملي تشوفوا واش ما كايناش اشاره عرفوا راه كاين الضرب هو اللي يمكن كنحيدوه. هذا اختصار في عمليه في المات.